واش عدوزتك رجعت ليها الدورة الشهرية بعد انقطاع الطمث ديالها؟ يعني هي كبيرة في السن ورجعت ليها الدورة الشهرية، بغيتي تعرفي الحقيقة واش مرض ولا عادي؟ معكم دكتورة قلبي. شجعوا المحتوى باش كل نهار نعطيكم موضوع رجالي نسائي ان شاء الله. هنا كنقدموا العلم وماشي الوهم. تهلاي في عدوزتك وقولي لعدوزتك وقولي لا لا لا. صح عدوزتي قاده انها تولد فاش رجعت لها الدورة الشهريه؟ يعني واش دوره شهرية هذيك اللي رجعت ليها بعد سن الياس ولا لا؟ والجواب هو لا. بمعنى اخر ان السيدة فاش كتوصل لينا لديك الفترة ديال انقطاع الطمث من وراها بسنة كامله، يعني عام كامل وهي منقطعة عليها الطمث، ما يمكنش انها ترجع ليها الدورة الشهرية وانها تزيد تحمل، حيت هذاك الدم اللي كيرجع لينا هو ماشي دم ديال الحيض، هو فقط واحد المرض، هو مرض الوالده. كيقدر انه يكون لينا في بزاف المراحل بحال تضخم البطانة الرحم، عنق الرحم، اورام او حتى اورام سرطانيه. يعني خاص ضروري يكون عندنا واحد الفحص، يعني مثلا سواء الام ديالك او العجوزة ديالك او المراة الكبيرة لا جاتها الدورة الشهرية بعد انقطاع الطمث واحد العام او واحد السنة كامله، خاصها ضروري دير الفحص ديالها، حيت ماشي دم، هو واحد الدم اللي مرض ديال الوالده، وخصنا ضروري يكونوا فيه بزاف الامراض، وخصنا ضروري نعرفوا اش من مرض اللي يقدر انه جاها. بالنسبة لهاد الطريقة هذه كيفاش طريقه التشخيص او لا طريقه الفحص، كتمشي عند طبيب اختصاصي ماشي طبيب عام، كتمشي عند طبيب اختصاصي، تقدر تمشي حتى عند طبيب عام، ولكن يفضل ويحسن انها تمشي عند طبيب اختصاصي ديال النساء اللي هو كيقدر انه يعطيها الملخص ديال المرض. بالنسبة للانقطاع هذيك فترة، دابا غندويو على فترة اخرى. بالنسبة للانقطاع ديال الدورة الشهرية عند النساء الكبار كتقدر يجيو فيها في بزاف الاعراض، يعني كتولي كتعرق بزاف، كتولي المزاج ديالها مخربق، كتولي ما كتاكلش لينا بزاف، كيوليو عندنا بزاف الاعراض اللي خاصنا مثلا فاش تنقطع علينا الدورة الشهرية ضروري نمشيو عند طبيب اختصاصي اللي يدير لينا واحد الفحص، يشوف لينا هذيك المنطقة عنق الرحم، يشوف لينا ويقول لينا مثلا راه منطقة اللي هي سليمة من الامراض، ويقول لنا حتى مثلا المضاعفات اللي غتجيونا من بعد انقطاع الدورة الشهرية اننا خصنا ناخذ مثلا فيتامينات او لا. هو كينصحنا على حسب الحالة الصحية ديالنا حنايا، يعني ما نستهزئوش، ما نقولوش باللي راه مشات علينا الدورة الشهرية صافي حنا سالينا ومني مشات علينا نقدروا نديروا الخزامه والبابونج ونشربوه. لا، هذه معلومات غلطه. ضروري فاش كتسالي منا الدورة الشهرية نمشيو ونديرو التشخيص عند الطبيب ديالنا باش كيعطينا حلول اللي هي زوينة ولا فيتامينات ولا يقدر يعطينا نصائح اللي نقدروا اننا نكملوا بها الحياة ديالنا. وانقطاع الدورة الشهرية ما كيعنيش لينا ان المراة صافي راه هي وريضه ودفناها، بالعكس كيعني لينا اننا دزنا لواحد المرحلة ديال البلوغ واللي هي مرحلة اخرى ان شاء الله. المصداقية ماشي غير في الكلام وإنما في الدليل. هنا كنقدموا العلم وماشي الوهم.